اخ. Cheers. بالشوكة والسكين، ولا اسهل من تقشيره. 5 حبات من تين الصبار، ملعقتين صغار من السكر، إذا في عسل بيكون أفضل. والمكون الخطير جدا ملعقة صغيرة من البهارات الفلفل الحمراء الحارة جدا. وأخيرا كاسة مي مثلجة بدنا نحط فيها ثلج. وقشر ليمونة حامضة هيك. Cheers. Wow، فيها نكهة الحرورة، هي الشطة اللي عطيتها طعمة خرافية عن جد، طعمة فوق الخيال. نصيحة جربوه، خصوصي بهذا الشوب. هي الشطة غريبة شوي، عن جد عطيتها طعم كتير طيبة.